S'il vous plaît, une relation اللي كنا ديجا شفناها في لو كوفيلتاج تاع روداج هي la relation entre le pas de l'hélice et le pas axial. شنو هي le pas de l'hélice؟ هي مثلا هي entre deux sommets consécutifs، هذه sommet وهذه sommet، deux sommets consécutifs du même filet. مثلا فوالا هاد لو فيلي روج من هنا بديت من لو سومي وعاود طلعت لو سومي، دونك هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا هي سيل فو بلي لو با دو ليليس، يعني كنسميها بي زد، يعني بي زد في الغالب كنعطيها هاد لا نوتاسيون بي زد يعني با دو ليليس. شنو كتساوي دابا هي اونتر دو سومي كونسيكوتيف، ماشي كونسيكوتيف دو ميم فيلي كيف قلت بوغ لو با دو ليليس. مثلا هنا سومي هنا سومي، لا ديستونس بيناتهم اشنا هي؟ هي لو با اكسيال، يعني سميتها با اكسيال بي اكس. هيا غوغادي سيل فو بلي، هي هادي لو با دو ليليس ومن هنا حتى لهنا اونتر دو سومي، هادي حمراء وهادي خضراء، يعني روج فيغ، يعني سيتادير دو فيلي ديفيرون، deux sommets de filets différents. يعني entre deux sommets consécutifs ماشي du même filet sur le pas axial. Bien sûr اللي شفنا هاد لو با دو ليليس كتساوي دو فوا لو با اكسيال. شنو هي دو؟ هو لو نومبر دو فيلي، لان هنا قلنا هاد لافيس عنده دو فيلي. دونك بصفة عامة دونك بي زد كتساوي هي زد فوا بي اكس. غومارك هاد بي اكس جينيرالمون نوطي بي، يعني دابا كنعطيوها مثلا نوطاسيون بي لو با. لو با الا كان بيان سور لو با لا فيس ان سول فيلي راه باينه، لو با دو ليليس راه هي لو با اكسيال. الا كان لا فيس ا بلوزيور فيلي شنو كنعطيو؟ دو دوني، كنعطيو لو با اي لو نومبر دو فيلي، كناخد هذيك لو با وكنضربها في لو نومبر دو فيلي باش كنحصل على لو با دو ليليس. فوالا تنشوفو دابا هاد لو با دو لو با اكسيال. كاين مثلا لو با غيال، لو با غيال، لو با غيال توجور يعني نوطي بي ان. شنو كتساوي هاد لو با غيال؟ بيان سور دائما حنا عرفنا لو با غيال الي ميزوري بيربونديكولارمون ا ليليس. فين هما ليليس؟ هما هادو ياك. هاد لا ديستونس من هنا شوف من البداية ديال هاد لو تري هو غيتعاود هنا في دوزيام سومي، هاد لو بوين. هاد لا ديستونس شنو هي؟ راه هي لو با اكسيال. هاي الا هبطنا لتحت من هنا حتى لهنا او من هنا من هنا حتى لهنا ولا من هنا حتى لهنا بحال، يعني المهم هذاك لا بيريود، هذاك الحاجه اللي كتعاود. دابا هاد لو تري اللي جاي نازل هنا ها هو فين غادي تعاود، هادي بروميي سومي، دوزيام ولا لو سومي كونسيكوتيف هو غيتعاود هنا. هاد لا ديستونس بيناتهم اشنا هي لو با اكسيال. علاش اكسيال؟ حيت ميزوري باراليلمون ا لاكس، ميزوري باراليلمون ا لاكس يعني سور لاكس، يعني ولا باراليلمون ا لاكس، دونك هادي سي لو با اكسيال. s'il vous plaît le pas réel اشنا هي؟ toujours mesuré perpendiculairement à l'hélice. دابا regardez غادي نتراسي une droite qui est perpendiculaire comme ça à l'hélice وغنرسم هذاك لا ديستونس اللي كتعاود. يعني بديتها مثلا من هاد لا دروات اللي جاي نازل ها هي، دونك هاد لو بوين غتكون هنا ها هي. بيان سور هنا عندنا زاويه قائمه لان راه قلنا هاد لا دروات اللي هاد لا دغوات راه بيربونديكوليرمون ا ليليس. دونك فوالا هادي اللي كاينه هنا هي لو با ريال بي ان. الا بغينا نلقاو لا غولاسيون اونتر بي ان اي بي اكس، بي ان s'il vous plaît و لو با اكسيال. لو با اكسيال هي هادي. خصني نعرف هاد لونغل، هاد لونغل اشنو كتساوي؟ هاد لونغل اشنا هي؟ بيان سور هادي عارفينها، هاد لانكلينيزون بارابور لاكس ديما هادي ليليس ياك، هادي ليليس وهنا لاكس. لا لونغل اللي بيناتهم شنو كنسميها؟ بيتا. يعني دابا راه هنا لو تريونغل عندي صغير يقدر ما يبانش لكم واضح ولكن جو بونس راهو باين.
دابا مثلا لأن هادي ليليس كنشوف هاد ليليس لونغل اللي عندها مع لاكس شنو سميتها بيتا، هي بيتا. بيتا توجور انكلينيزون ديليس، وهي اونتر ليليس و لاكس. ها هي ليليس اي لاكس، هدا بيتا، وهنا قلنا الزاوية قائمة 90 درجة ياك. دونك هاد لونغل شناهي؟ هي بي سور دو موان بيتا. بيان سور كتعرفو لا سوم دي زونغل راه كيساوي 180 درجة. دونك إلا درت بيان سور غنعاود هاد لو تريونغل ها هو ياك. في هاد لو تريونغل هنا فين دغوا اونغل دروا، يعني إلا درت كوسينوس بي سور دو موان بيتا شنو كيساوي؟ هي هاد المحاذي بي ان على بي اكس، بي ان على بي اكس. هاد بي سور دو موان بيتا شنو كنسميوها؟ كنعطيوها لا نوتاسيون غاما. غاما يعني كتولي عندنا سيل فو بلي كوسينوس غاما شنو كتساوي؟ يعني بي ان على بي اكس، لو با ريال على لو با اكسيال. بيان سور راه دائما كيف قلت لكم بي كتساوي بي فوا ام. الا درت هنا تي ندير هنا تي، درت اكس ندير اكس، درت ار ندير ار. دابا عندنا بي ان شناهي؟ راه هي بي فوا ام ان اللي هو الموديل ريال، وعاوتاني اون بو ديفينيغ لو موديل اكسيال. يعني بي اكس شنو كتساوي؟ هي بي فوا ام اكس. دونك غنسمي ام اكس موديل اكسيال، و بيان سور ام ان سي لو موديل ريال، وغتولي عندنا بحال لا غودونتي الي دونتور اليكويدال. الا شفتو هداك لا فيديو كوسينيس غير تما كانت عندنا كوسينيس بيتا لونغل دانكلينيزون ديليس كتساوي بي ان على بي تي. هنا اشنو عندنا؟ عندنا كوسينوس دلتا كتساوي بي ان على بي اكس، ولا ام ان على ام اكس. باردون هنا غاما ماشي دلتا، باردون غاما. نعاود نصححها هنا، راني كتبتها هنايا غاما، هنا خطأ درت دلتا. دونك سي غاما كوسينوس غاما بي ان على بي اكس. يعني بحال لا غولاسيون اللي شفنا في لونغروناج سيلندريك دونتور اليكويدال، غير كنعوض غاما بيتا بغاما و تي بإكس. ميرسي.